السلام عليكم دقيقاتي، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير. اليوم دقيقاتي جبت لكم هاد لاطاقه المبشوره ديال التفاح، واعره خطيره روعه. كما كتشوفوا دقيقاتي هما المقادير مكتوبين هنا، وكاين شي حوايج غنزيدوهم غتشوفوهم في الفيديو ان شاء الله. هنا كنديروا دوك 2 بيضات في البول ديالنا، وكنزيدوا عليه الكاس ديال السكر والكاس ديال الزيت وجوست قبيصه ديال الملح باش تعدل لنا الذوق، يعني ماشي على شي حاجه. صافي دقيقاتي كما كتشوفوا انا كنحركو شويه بسباتول جوست باش يتجانس لينا داك الخليط. هنا كنحك الحامض، انا هاد الطاق درتها شويه بالكو ديال الحامض زايد. هنا هذاك الكونسونطري ديال الحامض هادي فاني، ومن بعد كنحط الخميره. هاد لي كونسونطري كاينين متوفرين بزاف في المغرب، زوينين. كما عودتكم دقيقاتي داكشي خفان زربن، وداكشي اللي عندك متوفر. ما عندكش الحامض ديري بالليمون، ما عندكش الليمون ديري باي حاجه بغيتي. هنا دقيقاتي كندير 3 الكيسان ديال الفرينه، وكنحرك مزيان، كنجمع العجينه ديالي بسباتول. من بعد غنستعمل يدي، ما غنبقاش نخدم بسباتول. سمحوا لي كنعتذر الصوت ديالي شويه. هنا زدت واحد تقريبا معلقه ديال الفرينه باش تجمع لي العجينه، جاتني شويه مرخوفه. هاد الفرينه عندي ما كتشربش ليا السوائل. هنا كناخذ واحد شويه كنحطه في كيس غذائي وكنديرو في الفريغو باش شويه يجمد ليا، ماشي يجمد ليا بزاف، غير ما يعطيني الطعم اللي نبغي من بعد نحكو. هنا دقيقاتي كنسرح الباط ديالي في المول، اي مول عندك كيف ما دائما. انا متوفر عندي هاد المول. هنا عندي التفاح، انا استعملت التفاح. بغيتي تستعملي الخوخ، بغيتي تستعملي العنب، بغيتي تستعملي داك الليمون، البرتقال، اللي بغيتي. كنرش عليه شويه ديال الحامض، وكندير 3 المعالق صغار ديال السكر. هاد الحامض وهاد السكر باش من بعد يعطيوني واحد السيرو اللي غادي نستعملو من بعد. وكنزيد واحد نص معلقه ديال القرفه كتواتم بزاف مع الحامض، مع الحمضيات بصفه عامه. الحمضيات كاملين كتواتم معاهم القرفه. هنا كنتقوب هذيك الباط ديالي. وهنا البنات عندي كوفيتير مربى ديال اللي عندك، خوخ، مشماش، فريز، اللي كان ماشي مشكل. ما عندكش هاد الكوفيتير ديري الشوكولات، انتي اللي متوفر عندك في الدار. ما عندكش صوبي، غير ديك الكريم ديال المايزينا والحليب وشويه ديال الدقيق بحال هكا. دقيقاتي كنرص هذاك التفاح بحال هكا فوق الطاقه ديالي باش يجيني بحال هكا زوين. هنا هادشي اللي غادي نحط من بعد، هادشي اختياري، انا حطيته هكاك عندي متوفر في الدار، يعني الكوك، شويه ديال اللوز والقرقاع، شويه ديال الزبيب. هنا ديك العجينه اللي كنت خليته درتها في الفريغو بحال هكا كنحكها فوق الطاقه ديالي. كنحاول نملأ الفراغات باش ما تجينيش بلاصه عامره وبلاصه خاويه. وكندخلها للفران بحال هكا. بعدا كنخوي داك السيرو اللي كنت قلت لكم في الاول ديال التفاح اللي فيه السكر والقرفه. كنعتذر على الصوت ديالي. بحال هكا دقيقاتي وندخلها للفران. ها هي خرجات. هنا سمحوا لي ما صورتش لكم ملي خرجات، نسيت، درت السكر كلاصيات باش تفكرت. كنتمنى تجربوها، فعلا كتستحق التجربه. كنتمنى يعجبكم هذا الشيء. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وتعاليقكم الزوينين. ونهاركم مبروك دقيقاتي، وشكرا لكم على المتابعه.